السلام عليكم خوتي، اليوم جبت لكم فيديو جديد على هذه القناه، وهذا الفيديو ديال اغنيه ايهاب امير بغيت نطير يما. وما تنساوش الى عجبك الفيديو هبط من تحت حط لايك واشترك في القناه. وبغيت نطير يما قصوا لي جناحي حتى من احلامي يما طيحوا لي سلاحي طيحوا لي سلاحي يا الميمة. وما بغيت والو يما باغي نصوفيكي ما كرهت والله يما للحج نديكي نتهلا فيكي يا الميمة. وقريت حتى حفيت يما الخدمة ما لقيت تكرفص بزاف وعيت سفريت حتى بكيت ما عندي تابيت يما يالله ما شكيت حتى اللي بغيتها يما مشات وخلاتني تبعت الفلوس يما سحب ليها بكاتني كتبكيني حاجة وحدة غير اللي ولدتني. المهم اخوتي كان هو هذا الفيديو، وما تنساش البوط تحت دير لايك والاشتراك في القناة. والسلام عليكم.